نستنكر الأعمال التي تقوم بها تركيا بضرب قواتنا بشمال شرق سوريا، على أساس أنه هناك شايف شلون أنه ممنوع إطلاق وقف إطلاق النار وممنوع، ذلك تركيا عم تتجاوز هذه الأعمال كلها ولا زالت تضرب بقواتنا وتضرب المجتمعات اللي موجودة بشمال الشرق سوريا، وخاصة المكونات العرب والسريان والكرد والأرمن، لحتى ترجع على نفس الأمور الأولية والاستقلال الأولي تأخذ من الأراضي السورية، وتريد تعيد إنه ذبح مذابح الأولية مثل مذابح كيف وجه مجاز الأولية، وأن تحتل من الأراضي، تحتل من أراضينا. طالب الدول الضامنة مثل روسيا وأمريكا والدول الكبرى حول هذا العمل، أنه لازم تستنكر توقف الأعمال الشجبة، أنه لا يقاتلوا ولا يضربونا. لحتى الآن نحن الشعب تشرد، القرى تشردت وتركوا منازلهم، تركوا بيوتهم من خلال الضرب اللي تقوم به يوميا. هاي هجمات كلها نتيجة الصمت الدولي، لأنه ما عم يردعوهم، ما عم يوقفوهم على حدهم، ما يوقفوا تركيا عند حدها. ننتقد الهجمات التركية والصمت الدولي على الهجمات التركية على شمال وشرق سوريا وبضرب قواتنا، شايف شلون، بنفس المنطقة. ودائما نستنكر ونحن نحاول أن نكون إيد واحدة ضد هذا العدوان، ونجتمع جميع المكونات ونكون خلف لقواتنا لحتى نردع هذا العمل.